احنا النقاش الذي دار حول هذا مشروع القانون اعتبر انه القانون مخالف للسياق اللي احنا الان كنشتغل فيه المغرب، دستور جديد يعني اللي كيزيد يأكد على السلطات المنتخبه في الصلاحيات ديالها، في المواصفات الصلاحيه ديالها، اللي كيحدد هذا الدستور حتى اختصاصات الوالي في الفصل اعتقد 140 145 في الدستور كيتكلم على يساعد الولاة، ما بقاش تحيد المفهوم ديال الوصايه وفق الدستور الجديد، كيتكلم على يساعد العمال والولاة والعمال ورؤساء الجماعات الترابيه في كذا. انا الا بغيتوا الا سمحتوا لي نقرا عليكم يساعد الولاة والعمال ورؤساء الجماعات الترابيه وخاصه رؤساء المجلس الجوعي في المخططات والبرامج التنمويه. كذلك كيتكلم وكيجي مخالف حتى الدستور اللي في الفصل 140 كيتكلم على مبدا التفريع. مبدا التفريع بالنسبه للاخوان كيما يعرفوا هو لا سوبسيدياريتي. هذا الفقهاء القانونيين عرفوا على انه لا يمكن للمستويات العليا ان تقوم بشان حتى يعني لا تستطيع المستوى الدنيا القيام به. بمعنى كنبداو من لاباز، كنبداو من المحلي، ما قدرتش المحلي تقوم بشان محلي، عاد كندوزو للمستوى اللي فوق الاقليمي، عاد كندوزو للجهوي، عاد كنمشيو للدوله. لا يجوز، وهذا الشيء منصوص عليه كيهضر عليه نوار سور بلون للجماعات الترابيه وبناء على مبدا التفريع، اختصاصات ذاتيه واختصاصات مشتركه مع الدوله واختصاصات الولاة. هذا كيجي مخالف حتى الميثاق الجماعي الاخير اللي كيعطي اختصاصات ديال التعمير وكيديرها من ضمن الاختصاصات الذاتيه، حيت الاختصاصات اللي عند رئيس الجماعات الترابيه اللي مابقاش الجماعات المحليه، الجماعات الترابيه كما سمى الدستور، كاين اختصاصات ذاتيه، كاين اختصاصات استشاريه، وكاين اختصاصات منقوله. فهذا كيدخل في صلب الاختصاصات الذاتيه. فصل 38 التعمير يدخل في فصل ضمن الاختصاصات الذاتيه. دائما في الميثاق الجماعي كيدخل ضمن اختصاصات السلطه الاداريه اللي هي الاذن والامر والمنع. بالتالي هذا الشيء كيجي هذا القانون هذا وكيسحب هذا الشيء كله من المجالس الجماعيه وكيردوا للسلطه. لوحظ على هذا القانون كذلك انه غير واقعي على اعتبار انه لا يفرق بين المجال الحضاري والمجال القروي. انتم كتعرفوا الاشكالات اللي كاينه في المجال القروي، وانتم معنا هنا اخوان مهندسين، كاين مجموعه مدن ما فيهاش مهندس معماري. انا كنعطي مثال ميدلت ما فيهاش مهندس معماري. ممكن نتوما تعرفوا مجموعه مدن الاخوان اللي في الهيئه وداك الشيء. كيفاش غنطبقوا هذا القانون ديال دفتر الورش اللي خصو يكون فيه مهندس معماري ويتابعوا كذلك؟ ففي التنزيل ديالو غير ممكن البتة على اعتبار انه ما كاينش مهندسين معماريين. واش غيبقى المهندس ينتقل ب 100 او 200 كيلومتر باش يراقب الورش، ولا كان عنده مجموعه اورش في الاقليم او في المغرب؟ هذا واش بالتالي يعني يفتقد نوعا من الواقعيه، بل انه في بعض البنود ديال حجز الادوات المستعمله في البناء المراقب له الحق في ان يعين صاحب المحل حارسا على المواد التي سيتم حجزها. مساله غير مستقره. وكذلك غامض في مجموعه مصطلحات ما ليس فيها تفسير. كيتكلم على الاداره، ماذا يقصد بالاداره؟ كيتكلم على السلطه الاداريه التي تامر بالهدم، كيتكلم على ممثل السلطه الحكوميه التي يتم استدعاءه من طرف الحكومه. هذه الامور ما يمكنش. كذلك هو كيضرب واحد الجانب، الا بغينا نقولوا جانب تنموي. في الوقت الدوله انتم كتعرفوا عندنا تقريبا 800,000 خاصه 800,000 ديال سكن في السنه. الدوله تحاول من خلال البرامج ديالها السكنيه تخطي في هذا الموضوع، وكدير في هذا الاطار كدير مجموعه تسهيلات ومجموعه تحفيزات ضريبيه لفائده المنعشين العقاريين للاقبال على يعني تعويض هذه الخصائص. في الوقت الذي سيعرف المنعش العقاري لانه هذا هو الفصل اللي ما قريتش عليكم قبيله، اسمحوا لي نرجع له لانه خصكم تعرفوا شكون ممكن الى اين تمتد تطبيق العقوبه.
من مجموعة القانون الجنائي يعد شريكا لمرتكب، أنا رجعت للقانون ده، من مجموعة القانون الجنائي يعد شريكا لمرتكب مخالفات لهذا القانون ولضوابط التعمير أو البناء العامة أو الجماعية حسب الحالة، ويعاقب بنفس العقوبة رب العمل والمقاول الذي أنجز الأشغال والمهندس المعماري والمهندس المختص والمهندس المساح الطبوغرافي في حالة عدم تبليغه عن المخالفة خلال 48 ساعة من علمهم عن ارتكابها، وكل من صدرت عنهم أوامر نتجت عنها المخالفة والأشخاص الذين سهلوا أو ساهموا في عملية البناء المخالف للقانون، وكذا بائع مواد البناء بدون رخصة. بمعنى صاحب اللي كيبيع السيمة ملي غيجي عنده شي واحد يشري عنده السيمة يقول له عطيني رخصة البناء باش ندير. فقلت المنعش العقاري اليوم لما سيعلم أنه مهدد بالسجن من خلال واحد المخالفة، وأنا سولتكم انتم في ميدان التعمير واش عمركم طبقتوا. أنا نائب رئيس بمعنى كنسير جماعة، ما يمكنش ما كاينش شي مقاول كيدير 100% داكشي اللي قلنا، لأن ملي كتبدا تبني كتبقى تبان لك شي حاجة ما عرفتش سي با. إذا ضروري دير واحد المخالفة. داكشي علاش كان دار المشاريع دابا كولمون باش توصل دابطي لا رياليتي الأولى. فهاد المخالفة غتدخل للسجن اللي بنى واللي عبر الجيومتر واللي دار البلان واللي باع السيم. فقلت هذا سيضرب واحد البعد تنموي تشتغل عليه الحكومة، اللي هو أنه يعني تدارك مجال التأخير في اللي طرحوا السكن. حتى الناحية الموضوعية كنا نتحدث كأن كل التراب الوطني مغطى بوثائق التعمير، وثائق التعمير زعما ما فيها حتى شي إشكال، وبالتالي حاصين شنو هما لي نون إيديفيكوندي، حاصين فين خصنا يكونوا R+2 R+4. هادشي بالمناسبة هادشي نسيت واش نقولوا في الأول في الحديث ديالنا مع وزير التعمير. يبدو أنهم هما جايين بهذا المشروع ومحاسب لأنهم ما غاديش يدوز بهذه الطريقة هذه، لذلك هو في بداية الأمر الصراحة بأنه هو منفتحون على كل التعديلات التي يمكن أن تمس هذا القانون. المهم هو يجب إخراج قانون على اعتبار الإخوان اليوم زجر المخالفات. أنتم ما تشوفوش في هذه الحدود هذه نتاع واحد بنى شي حاجة ما بناها شيء. اليوم البناء العشوائي يهدد استقرار البناء العشوائي، راه وصل أنه مشى أنتم كتعرفوا بعض الخلايا فين كتنبت وفين كتطلع وكذا. فالأمر هو أكبر من ذلك، حيث كان هناك نقاش لماذا هادشي لم يصدر في إطار مدونة التعمير اللي كان الكل يطالب بها، حتى يتم تجزيء هذه القوانين داخل التعمير كل مرة كيجي هذا الموضوع بالضبط ديال مراقبة زجر المخالفات فرض نفسه على اعتبار ما كانش ممكن أن ينتظر أكثر من ذلك. وإلا أنتم كتعرفوا كل القوانين التي صدرت في شأن المراقبة لم تستطيع أن توقف هذا المد ديال البناء العشوائي، فكان لا بد أن يكون هناك واحد الزجر قوي قد يصل إلى حد السجن، ولكن ماشي بهذه الكيفية. يمكن في خلال النقاش غيبان لنا. هذا الموضوع كذلك ملي كنعطيو للمراقب في الوقت اللي حنا خصنا ناخذوا حتى بالبعد ديال محاربة الفساد، في الوقت اللي كنوليو كنعطيو للمراقب واحد أنه له الحق من تلقاء نفسه أنه يمشي يراقب ويزجر ويحجز ويبلغ النيابة العامة اللي قد يترتب عنها أثر ديال السجن. لكم أن تتصوروا مقدار المشوار اللي غتولي غدور في هذا الشيء في الوقت اللي كان خص مؤسسة عملية المراقبة على المخالفات. كنوليو كنرجعوا كنعطيو الحق للفرد واحد أنه الحق، وحنا مغاربة باش هذا القانون كنديروا للمغاربة، ما يمكنش ندينوا الجميع. أنا في الجماعة عندنا موظفين نزهاء يعني كيقدروا مسؤولية، ولكن أكيد معاهم شي وحدين كيخلطوا. بالتالي أنا كنظن هذوك اللي كيخلطوا غيوليو يديروا لنا الكوارث.